محمد. لك اهلين اخي، اهلين والله. وينك الغريب بنحطه بعيوننا نحن. على راسي. انت مو شامي؟ لك والله على راسي والله، نورت والله. أهلين. لك على رمشي بتمشي وعلى خدي بتعدي. عرفتها دبانه. مقبولة منك، مو مكشلة. مو ايش؟ مو مكشلة. لك هاي الشي سلاتة؟ هيك. لا شلون بتحكوا انتم؟ شلون بتحكوا؟ مو كشلة. شو بنا خال؟ روق معي الله يرضى عليك. روق روق. شنو اعلاتي سوستان وخرز؟ ايوه روق مختار، نجمع لك العضوات. يخرب دياركم على هالمسلسلات العم. لك شلون طلع الحمل كاذب معكم؟ شلون طلع؟ لعم يضربكم على شلون طلع كاذب؟ شو بدنا مخراز؟ مخراز وسكوت ولا على راسي. ايش بدك الله؟ من اولتها على قلعة جابك خير. تمشاي. ايش بدك؟ امرني. عبي لنا شوية جيتان. ايش عم اشتري لك ابوي كيلو لبن انت؟ مو دخانات؟ ايه دخان. يعبي لك شوي، قول لي كم باكيت؟ عطينا 3 باكيتات جيتان. بيت السلامة. لا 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 هلا طلع ايش بدي اسوي لك فيه؟ يعني بالله وين وقت رحت على الشام شلحوني بنطروني. هلا لا فرجيك والله وقعت والله وقعك. يلا اخي مستعجلين الله يرضى عليك خلصنا. مستعجلين؟ ايه مين السلامة؟ قلت لي جد ايش بدك؟ 3 باكيتات جيتان. عيونك وهي 3 باكيتات جدبان. شو بنا خال؟ شو بنا خال؟ مو انت حر خيو، انتم بالشام بتقولوا لها جيتان، نحن بنقول لها جدبان. لك علاقة فينا نحن؟ انتم بتمطوا نحن من جاجي، انتم بتمطوا نحن من جاجي، حرين نحن خيو.